العمدة يعرف بحسن. العمدة تسرق زاد، العمدة تسرق. لا. عندنا عمده تسرق. العمدة تسرق. علاش انا مسكين العمدة ما هو؟ اي توا الامن مش هو قاعد يخدم، يوم يخدموا الامن ويشدوا. دوريات ليليه. سامحني، الدوريات الاولية راهي ناقصه، الحاكم ناقص. ونحن ماذا بنا في بوحيله يوفروا لنا منطقة نتاع حرس ومنطقة نتاع بلاد ب 120 الف سكن فيها مركز فيها 4 عوين. ما يساعدش هذا، يلزم يوفروا لنا. وفي الليل ما شنو اللي يصير في الليل؟ في الليل برا ما شوي، لا وين ما نجموش. يقولوا برا، يقولوا برا. توا يدخل ويخرج وشنو؟ يدخل ويخرج عادي. خير. إيه، صباح النور. ما ثماش معناها اثباتات، هذاك علاش يخرج ها؟ ما فماش اثباتات. ثماش ادلة ولا؟ ما حد شيء، يدخل ويخرج. ادلة مش يكون. انتم مش ولاد عاشور شديتهم وليتوا مطلوبين والسرية. ما عادش تسارق تولي مطلوب. هاي ولو مطلوبين. كي تضربوا تولي مطلوب يعني. ضربوا ولو مطلوبين. وكي يضربك هو. ها مكسر مسكين كان. جاي مكسر هكا. دقدق وراك. دقدق كان بعدين. ايش؟ ها متعدي من الحاجب في الكياس دخلوه الحبس ها. علاش؟ علاش ماشي يخدم على الروح؟ باهي. مواطن قال لهم هذا سارق. اه هذه موضوع آخر. اول مرة يدخل معناها اللي ما يسرق يدخل للحاجب. ما يسرقش يتشد. المريقل يهزوه مش المريقل هذاك المريقل بالعكس هذا. معناها شنو ثم واحد يمشي ضحية هكا، يمشي ضحية. برشا ضحايا، حتى انت متعدي تجي متعدي يا سيدي عمر. ما يمشيش. والسارق يمشي على روحه. السارق ما يمشيش في كياس. السارق يمشي على رجليه. السارق في بلايص اخرى. كريافه كما هذه حبي فيها 10 10 نعاج. location شيء. يا دبس هزوهم في النهار وقال دبقوه بالحجر وهزوهم. بالحجر. امس في الايام. هاو ريت المشكلة. هبطوا له فكر location مكتوب عليك تعداد السكان وهبطوا له اربع قطعات وهو وحده عيط عيط. شنو الكرهبه مكتوب فيها تعداد السكان؟ عبوها بالقلم من شو. سرقوها له؟ هذه هما شوفوا. لا يسرقوا في الكراهب. تاع تعداد السكان الكرهبه شنو؟ هذه location هكا. هاي location هي خاطر الاخر مكتوب عليها. هذه تعداد السكان. ايش به؟ يجي يقولوا راهو تعداد السكان. عمل plaque، عمل plaque. عمل plaque تعداد السكان في ال location وهبطوا له دقدقوه. هذه خطيرة هذه. صحيحه سيد عمده، صحيحه. ما نعرفش هو قال السيد. والله صحيح. لا شو معنى فيها الكرهبه بتاع تعداد سكان. تعداد السكان هزك للدار. ريتها بال plaque مكتوب عليها تعداد سكان. اي. شنو هي مدلسه والا هي بالحق مستغلينها؟ الجماعة اللي قيدوا هم ماشي سقطوا هذاك الليل. آه، مدلسه معناها انا ما قلتش باش معناها. انا قلت. انت قلت مواطن مسؤول. هذا حاضر. مش مسؤول، مش مسؤول. مش.